السلام عليكم طلاب المرحلة الأولى. معكم دكتورة ليلى فؤاد علي. إن شاء الله راح نبدأ وياكم محاضرات الأحياء المجهرية العام General Microbiology. المحاضرة الأولى بعنوان Introduction into Microbiology. الآن نأتي إلى ماذا تعني كلمة الميكروبيولوجي. The study of microscopic organisms derives its name from three Greek words: micros, which means small, bios, life, and logos, science. Taken together, they mean the study of microorganisms, which are very small and cannot be seen by unaided eye. They are generally 1 millimeter or less in diameter. إذن علم الميكروبيولوجي هو دراسة الأحياء المجهرية التي لا يمكن رؤيتها إلا باستخدام المجهر. بدون المجهر ما نقدر نلاحظ هذه الكائنات. الكلمة جاية من 3 كلمات إغريقية أو لاتينية، اللي هي مايكروز which means small أي صغيرة، بايوز تعني الحياة، ولوجوس اللي هي العلم أو الساينس، فصارت مايكروبيولوجي. عادة أحجامها يكون 1 مليمتر or less أو أقل. Microorganisms include organisms such as protozoa, algae, fungi, bacteria, and viruses, which are not technically classified as living organisms but do contain genetic material. الأحياء المجهرية تضم الطفيليات، الفطريات، والطحالب والبكتيريا، وكذلك الفيروسات اللي هي أصلا ما نقدر نعتبرها كائنات أو أورجانيزم حي. مع ذلك هي تحتوي على جينيتيك ماتيريال. ليش؟ لأن هي داخل الخلية المضيف تعتبر كائن حي، خارج المضيف تكون inert أو inactive أو كائن غير حي. Microorganisms are present in vast number everywhere, on the bodies of animals and human, on a plant surface, and in the air, food, water, dust, soil, and even inside intestinal canal of all insects, birds, animals, and human beings. إذن هنا الأحياء المجهرية موجودة في كل مكان، موجودة على الأسطح، موجودة في الحيوانات والنباتات على أسطحها، موجودة على الأغذية، موجودة في الماء، في الغبار، بالتربة، وبالأمعاء لمختلف الكائنات من الحشرات والطيور والحيوانات، وحتى الإنسان موجود في أمعاء أحياء مجهرية. The microorganisms that live inside and on humans' normal microbiota are estimated to outnumber human cell by factor of 10. يعني الأحياء المجهرية الموجودة في داخل الأمعاء أو داخل جسم الإنسان أو على سطحها بمجموعها تمثل 10 أضعاف خلايا الجسم الإنسان نفسه. Some of these microorganisms are harmful. قسم منها تكون ممرضة causing disease. Others benefit by association with biological activity of the host. إذن تساعد الهوست المضيف في العمليات الأيضية. Microbiology research encompasses all aspects of these microorganisms, such as their behavior, evolution, ecology, biochemistry, and physiology, along with pathology of disease that they cause. إذن علم الميكروبيولوجي يهتم بجوانب مختلفة أو كل ما يخص الميكرو أورجانيزم من ناحية سلوكها، تطورها، وبيئتها، والبايوكيمستري أو تكوينها الكيميائي، والتفاعلات الكيميائية وفسلجتها، مع طبعا دراسة أمراضيتها بالنسبة للميكروبز اللي تسبب الأمراض. Our goal in this lecture is to introduce you to this amazing group of organisms and to outline the history of their evolution and discovery. إذن خلال محاضراتنا رح نعرفكم على هذه الأحياء المجهرية وكيفية تطورها، تاريخها، وأيضا كيفية اكتشافها. History of microbiology. Pre-microbiology. The possibility that microorganisms exist was discussed for many centuries before their actual discovery in 17th century.
In 1546, Girolamo proposed that epidemic disease were caused by transformable seed-like entities that could transmit infection by direct or indirect contacts or even without contact over long distance. نأتي الآن إلى تاريخ الميكروبيولوجي. الحقبة ما قبل الميكروبيولوجي، كان احتمال وجود الميكروبيولوجي يتم المناقشة أو arguing المناقشة علمية لعدة قرون، لكن اكتشافها بشكل حقيقي كان في القرن السابع عشر. العالم جيرولامو اقترح أو قدم فرضية أنه الابيديميك ديزيز، الأمراض الوبائية، قد تكون يعني انتقالها أو مسبباتها هي عبارة عن كائنات أو مواد هي تنتقل من مكان إلى آخر. هذه المواد اللي تنتقل تسبب المرض، سواء بالدايركت كونتاكت، الاحتكاك أو التلامس المباشر، أو indirect، أو حتى بدون كونتاكت، يعني عبر مثلا الرذاذ أو عبر الهواء أو الماء أو غيرها. فممكن هذه الانتيتيز أو هذه الأشياء ممكن تسبب لنا الأمراض. هذه كانت بداية للميكروبيولوجي أو اكتشاف الميكروبز. Microorganisms were not described currently until 17th century. Why? لماذا لم يتم اكتشافها قبل القرن السابع عشر؟ The reason is for this was all these early studies lacked of microscope. لماذا لم يتم اكتشافها؟ لأنه كان تفتقر إلى وجود الميكروسكوب، وإحنا قلنا بدون ميكروسكوب ما ممكن ملاحظة هذه الكائنات. The microscope and discovery of microorganisms. راح نجي إلى الميكروسكوب وكيفية اكتشافه ومن العلماء اللي ساهموا في تصنيع الميكروسكوبس. العالم أنتوني فان ليفنهوك was one of the first people to observe microorganisms using a microscope of his own design and made one of the most important contributions to biology. إذن العالم ليفنهوك هو صنع مجهر من تصميمه هو، طبعا مجهر بدائي، وكان هذا إسهام مهم جدا في علم البيولوجي وخاصة الميكروبيولوجي. Robert Hooke was the first to use microorganisms to observe living things. Hooke's book, Micrographia, contained description of plant cells before Van Leeuwenhoek's discovery of microorganisms. It had been a mystery why grape could be turned into wine, milk into cheese, or why food would spoil. إذا العالم روبرت هوك هو أول عالم استخدم الميكروسكوب لرؤية الميكروأورجانيزمز. في كتابه الميكروغرافيا كان وصف لخلية نباتية قبل اكتشاف المجهر، وكان يتساءل ما هو السر وراء أنه العنب يتحول إلى الواين الكحول، ولماذا الحليب يتحول إلى الجبن، أو الفود يحصل فيه تعفن أو spoilage. Van Leeuwenhoek did not make the connection between these processes and microorganisms, but using a microscope, he did establish that there were forms of life that were not visible to the naked eye. هو ما قدر يربط بهذه العمليات مع المايكرو أورجانيزمز، لكن هو لاحظ المايكرو أورجانيزمز وقال أنه هي كائنات لا يمكن رؤيتها بالعين المجردة. Van Leeuwenhoek's discovery, along with subsequent observations by Spallanzani and Pasteur, ended the long-held belief that life spontaneously appeared from non-living spontaneous substances during the process of spoilage. اكتشاف العالم فان ليفنهوك مع دراسات سبالانزاني وباستور يعني وضعوا نهاية لأنه الحياة أو لمفهوم أنه الحياة يعني تبدأ بشكل تلقائي
أو جاءت من بشكل تلقائي. ليش؟ لأنه لازم هناك أحياء مجهرية مسؤولة عن هذه التحولات، من تحول العنب إلى الواين والملك إلى تشيز، وكذلك البروسيس اوف سبويلج أو تعفن الأغذية. سببها كله هو المايكرو أورجانيزمز، ولا تحدث أبدا بشكل تلقائي. Lazarus Spallanzani found that boiling broth would sterilize it and kill any microorganisms in it. He also found that new microorganisms could settle only in a broth if the broth was exposed to the air. العالم سبالانزاني وجد أنه عند يعني غلي البروث الحاوي على المايكرو أورجانيزمز، مثلا البكتيريا، بعد غليه راح يتعقم كل هذه البكتيريا أو المايكرو أورجانيزمز، راح تموت. لكن هذا البروث ممكن أنه يتلوث بالمايكرو أورجانيزمز إذا ما تعرض إلى الهواء مرة ثانية. Louis Pasteur, father of biotechnology, أو biotechnology, expanded upon Spallanzani's finding by exposing boiled broth to the air in vessels that contained a filter to prevent all particles from passing through the growth medium. استمر لويس باستر بهذه التجربة، ووضع في هنا بتجربته وضع غشاء أو فلتر بحيث يمنع دخول المايكرو أورجانيزمز إلى الميديا. He also did this in vessel with no filter at all. وأيضا قام بإعادة هذه التجربة بدون فلتر، with air being admitted via a curved tube, swan-necked flasks that prevented dust particles from coming in contact with the broth. هنا استعمل السوان نيك فلاسك اللي له الذراع يشبه العنق السوان أو عنق البجعة، فهنا هذا أيضا راح يمنع دخول الغبار والمايكرو أورجانيزمز، وأيضا ما راح يصير هنا تلوث. By boiling the broth beforehand, Pasteur ensured that no microorganisms survived within the broth at the beginning of this experiment. طبعا بعد أن قام بغلي الميديا أو الوسط المغذي، وتأكد أنه لا توجد أي حياة للمايكرو أورجانيزم في هذه الميديا أو هذا الوسط. Nothing grew in the broth in the course of Pasteur's experiment. This meant that living organisms that grew in such broths came from outside. إذن هذا يعني أنه طالما أنه ما نمت بوجود الفلتر أو سوان ليك فيسل، معناه أنه المايكرو أورجانيزمز تأتي مع الهواء أو مع دخول الهواء تدخل المايكرو أورجانيزمز. هذه المايكرو أورجانيزمز could be spores or dust rather than spontaneously generated within the broth. إذن هذه قلنا الحياة أو مايكرو أورجانيزمز تأتي من الهواء وليس من الوسط نفسه أو الوسط المغذي نفسه أو الميديا. Thus, Pasteur dealt the death blow to the theory of spontaneous generation and supported germ theory instead. إذن دحض الفرضية اللي هي أنه الحياة تأتي من العدم، ودعم أنه الحياة تأتي من الجيرم ثيوري، من حياة أو من مايكرو أورجانيزم instead. He performed numerous experiments to discover why wine and dairy products became sour, and he found that bacteria was the blame. إذن أجرى تجارب متعددة ومختلفة، وشاف أنه تلف الأغذية والتحمض بعض البرودكت الغذائية أو المنتجات الغذائية سببه هو البكتيريا، هي التي تقوم بعملية السوار أو عملية السبويلج. هذا السلايد يوضح تجربة باستور باستخدام السوان نيك فلاسك. تشوفون رقم 1 بالأعلى عندما قام بعملية البويلينج للميديا،
باستخدام هذا الفلاسك. بعدها بعد أن وضع لفترة، بعد عملية البويلينج وضع لفترة، شاف أنه الميديا بقت كلير، يعني معناها ما صار بها تلوث بالبكتيريا مرة ثانية، بقت كلير. إذا هنا نو جروث، ماكو نمو. بالحالة الثانية بعد أن سوى عملية البويلينج وصار تعقيم sterilization، قام بكسر هذا النك للفلاسك، كسر هذا العنق وانتظر. شاف انه بعد فترة صار تربد، الوسط المغذي صار تربد، معناها صار نمو بالميكروبز او بالبكتيريا. فهذا هنا هذه التجربة اللي معناها أنه أتت أو هاي ميكروبز من الهواء ودخلت إلى الميديا وصار بها نمو وتكاثر، فصار الوسط تربد، معناه ملوث بالميكروبز. English surgeon Joseph Lister showed the role of microorganism in the wood contamination and developed Lister system which came to be known as aseptic surgery. إذن هو اكتشف هذا العالم جوزيف ليستر أو الضابط، اكتشف دور الأحياء المجهرية أو الميكروبات في تلوث الجروح، ووضع طريقة أو اكتشف طريقة لتعقيم الأدوات الجراحية. هذه الطريقة تعتمد على الهيت ستيرلايزيشن بالحرارة، وكذلك الابليكيشن of phenol to wound by means of dressings، أيضا تعقيم الجروح بواسطة الفينول. Ferdinand Julius Kohn was a German biologist. His classification of bacteria into 4 groups based on shape, into sphericals, short rods, threads and spiral is still in use today. هذا العالم قسم البكتيريا أو صنفها إلى حسب شكلها إلى 4 أنواع، اللي هي البكتيريا الكروية والعصوية القصيرة والخيطية واللولبية، وهذا التصنيف مستعمل لحد اليوم. العالم روبرت كوخ established that microbes can cause disease. اكتشف أنه الأحياء المجهرية أو الميكروبات ممكن أن تسبب أمراض. He found that the blood of cattle who were infected with anthrax always had large numbers of bacillus anthrax. اكتشف أنه الأبقار المصابة بالجدري تحمل دائما في دمها بكتيريا أو موجود في دمها بكتيريا الباسيلس anthracis. Koch found that he could transmit anthrax from one animal to another by taking a small sample of blood from infected animal and injected into a healthy one, and thus caused the healthy animal to become sick. لاحظ هذا العالم أنه يقدر أنه ينقل هذا الميكروب من الحيوان المريض إلى الحيوان الهيلثي أو الصحيح أو الغير مريض، وهذا الحيوان الهيلثي راح يتحول إلى حيوان مريض. He also found that he could grow the bacteria in a nutrient broth, then inject it into a healthy animal and cause illness. كذلك اكتشف أنه هو يقدر هذه البكتيريا ينميها بوسط، يعني باسيلس أنثراسيس ينميها بميديا معينة أو بوسط غذائي معين، وبعد ذلك يأخذ هذه البكتيريا من هذا الوسط الغذائي وينقلها إلى حيوان healthy، وهذا الحيوان راح يتمرض. Based on these experiments, he devised a criteria of establishing a causal link between microbe and disease, and these are known as Koch's postulates. هذه العالم كوخ من خلال هذه التجارب اللي أجراها اكتشف العلاقة ما بين الميكروب وإحداث المرض، وهذه الفرضية أو هذه الأحداث اللي قام بها أطلق عليها فرضية كوخس.
Although these postulates cannot be applied in all cases، بالرغم من أنه هذه الفرضية ما نقدر نطبقها على كل الأمراض، they do return historical importance of development of scientists though and are still being used today. مع ذلك هي تعتبر فرضية مهمة جدا في علم الأمراض وتعتمد لغاية يومنا هذا. إذا قلنا من خلال تجربته العالم كوخ خرج لنا بفرضية كوخ اللي نسميها كوخ postulates. ملخص هذه الفرضية: The suspected causative agent must be found in every case of disease. إذن ال suspected أو المايكرو أورجانيزم المعين لا يجب أن يكون متواجد في كل حالة من حالات المرض. يعني المايكرو أورجانيزم مثلا الباسيلاس أنثراسيس اللي تسبب لنا الجدري للأبقار، يجب أنه في كل حالات الجدري للأبقار موجود هذا الأيجنت اللي هو الباسيلاس. This microorganism must be isolated from the infected individual and grown in a culture with no other types of microorganisms. هذا المايكرو أورجانيزم يجب أن يتم عزله أو نستطيع عزله من هذا الكائن المريض أو من هذا الحيوان المريض، ويتم زراعته في وسط زرعي أو كلتشر، ويكون زرعه يجب أن يتم زرعه بشكل نقي، يعني نحصل على مزرعة نقية من الكائن اللي هو قلنا مثلا بهاي الحالة هو الباسيلاس، فإذا أنميه في وسط وتظهر لي فقط بكتيريا الباسيلاس. When inoculation into normal healthy susceptible animal, a pure culture of the agent must be producing the specific disease. إذا قمنا بنقل أو أخذ جزء من هذا الكالتشر البيور اللي إحنا زرعناه أو عزلناه وسوينا inoculation أو حقن لحيوان healthy، يجب أن هذا الحيوان يعني يعاني من نفس المرض اللي هو الجدري. The same microorganism must be isolated from the experimentally infected host. نفس هذا المايكروأورجانيزم يجب أن يتم عزله من الحيوان الذي يعني قمنا بالتجربة عليه بحقنه بالكالتشر. هذا الرسم يوضح لنا الكورس postulate. Paul Ehrlich. By him, chemotherapy was introduced and the modern era of control treatment began with the use of chemical that would kill or interfere with the growth of disease agent without damaging the infected individual. العالم إيرليخ كان له تجاربه مع الكيموثيرابي أو الكيميكالز اللي لها تأثير على الميكروبس بدون ما أن تأثر على الشخص المصاب. Alexander Fleming isolated a mold produced substances that inhibit bacteria but was non-toxic to the lab animal. He named this antibacterial material penicillin. العالم فليمينغ عزل مواد من تنتجها المولز الأعفان أو الفطريات. هذه المواد لها تأثير مضاد للبكتيريا أو تثبيطي للبكتيريا، لكنها غير سامة بالنسبة للحيوان المختبري. أطلق على هذه المواد المثبطة للبكتيريا اسم البنسلين which is one type of antibiotic اللي هو نوع من أنواع المضادات الحيوية. Up to date, many new approaches and techniques are developing that aid in the isolation, treatment, controlling and prevention of infectious disease. طبعا هذه الانتيبيوتيك يستعمل لحد الآن ويفيد في العلاج والسيطرة على على عدد كبير من الأمراض. Work with viruses could not be effectively performed until instruments were developed to help scientists see these disease agents. طبعا التعامل مع الفيروسات كان غير شكل لأنه هنا التعامل صعب جدا، هذه الكائنات لا يمكن رؤيتها، فاكتشافها كان بعد أن طوروا أجهزة اللي تمكن العلماء من أو مكنت العلماء من رؤية هذه الأيجنتس. In 1940s, the electron microscope was developed and
perfected. بالأربعينيات تم تطوير أو الميكروسكوب الإلكتروني، المجهر الإلكتروني اللي من خلاله فقط نقدر نشوف الفيروسات. In that decade, cultivation methods for viruses were also introduced. نفس الوقت أيضا كان عملية زراعة الفيروسز بالتشو كلتشر بالأنسجة الحيوانية والنباتية أيضا كان في ذلك الوقت أيضا مكنتنا من إجراء التجارب على الفيروسات. And the knowledge of viruses developed rapidly. With the development of vaccines in 1950s and 1960s, such viral disease as polio, measles, mumps, and rubella came under control. باكتشاف المجهر والمقدرة على cultivation للفيروس مكنتنا هذه الدراسات بالخمسينات والستينات من السيطرة على أمراض فيروسية مهمة جدا وكانت تحدث أوبئة في المجتمعات الإنسانية، مثل البوليو اللي هو شلل الأطفال، الميزلز اللي هو فيروس اللي سبب الحصبة، المامبس فيروس النكاف، والروبيلا اللي هي فيروس الحصبة الألمانية. هذه الفيروسات تم السيطرة عليها وعلى الأوبئة الناتجة من هذه الفيروسات عن طريق تطوير الفاكسينات أو اللقاحات، ومن ثم السيطرة على هذه الأمراض. طبعا هنا هذا السلايد هو تلخيص لكل ما ذكر سابقا من ال History of Microbiology إلى حد ما وصلنا إلى القرن العشرين. It was the time of a great advancement. صار هنا تطور كبير من خلال اكتشاف الانتيبيوتكس وتطوير الفاكسينات والتريتمنتس، كذلك اكتشاف DNA وبكونه هو المادة الوراثية للجينوم للمايكرو أورجانيزمز. Microbiology can be broadly classified as بصورة عامة ممكن تقسيم الميكروبيولوجي إلى pure biology and applied microbiology. Pure microbiology is exploratory and conducted in order to better understand a scientific phenomena. إذن هي إجراء دراسات وبحوث لفهم الظواهر العلمية. الابلايد مايكروبيولوجي علم الأحياء المجهرية التطبيقي is based on information gleaned from pure research and used to answer specific questions or solve problems. إذن هي تعتمد على المعلومات اللي نأخذها من البيور ساينس أو بيور ريسيرش scientific research للإجابة عن أسئلة أو حل مشاكل معينة. Applied microbiology has many branches وله عدة أفرع. Applied microbiology as medical microbiology اللي يخص المجال الطبي، industrial microbiology أحياء مجهرية صناعية، pharmaceutical microbiology اللي يخص العلاجات أو الأدوية، microbial biotechnology البايوتكنولوجي اللي يخص الميكروبس، and food microbiology اللي يخص الأغذية، agriculture الزراعة، veterinary الطب البيطري، environmental البيئة، water microbiology الأحياء المجهرية في الماء، and الأحياء المجهرية في الهواء air microbiology. هنا بهذا السلايد ذاكركم some branches of pure microbiology. مثلا البكتيريولوجي هو دراسة البكتيريا، مايكولوجي دراسة الفطريات، بروتوزولوجي هو دراسة الباراسايتس يعني الطفيليات، فيرولوجي دراسة الفيروسز، فايكولوجي أو الجيولوجي دراسة الطحالب، باراسيتولوجي دراسة أيضا دراسة الطفيليات، نيماتولوجي دراسة النيماتودز الديدان، immunology the study of immune system الجهاز المناعي، microbial cytology the study of microscopic and submicroscopic details of microorganisms دراسة مكونات الخلية تحت المجهر، microbial physiology دراسة فسلجة cell function biochemically include the study of microbial growth, metabolism and cell structure يعني أيضا الخلية، نمو الخلية، وكذلك دراسة تركيب الخلية.
Microbial ecology, the relationship between microorganism and their environment. إذا تدرس علاقة الميكروب بالبيئة. Microbial genetic, the study of how genes are organized, كيفية ترتيب الجينات، وكذلك regulation of microbe in relation to their cellular function، وكذلك كيفية قيام هذه الجينات بتنظيم فعاليات الخلية. cellular microbiology هو bridge أو جسر ما بين microbiology and cell biology. molecular microbiology, the study of molecular principles of physiological processes of microorganisms، يعني دراسة فسلجة الميكروب على المستوى الجزيئي. astro microbiology, the study of microbes in outer space، بالفضاء الخارجي. phylogeny, the study of genetic relationship between different organisms، علاقة الكائنات المختلفة مع بعضها، مثلا دراسة الشجرة الجينية. nano microbiology هو دراسة الأورجانيزمز على مستوى النانو أو النانو particles.